السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد. كما كتشوفوا اليوم ان شاء الله غادي نصاوب معكم هذا الديكور هذا ديال الشموع اللي كنصاوبوهم غير بدوك العلب ديال الطون اللي كنكونوا كرميوهم، يعني نقدروا نستغلوهم ونديروا بهم هاد الشكيلات هادو. كيجيو رائعين صراحه، يعني من غير اننا نرميوهم نقدروا نستغلوهم في هاد الحوايج هادو ونديروا بهم هاد الديكور هذا ديال الشميعات. كيجيو رائعين. نتمنى ان شاء الله تتابعوا معايا الفيديو وتعرفوا الطريقه كيف صوبتهم. المهم نخليكم مع الفيديو. نتمنى ان شاء الله الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لي لايك وتشتركوا في القناه ديالي بالنسبه للناس اللي مازال ما مشتركينش، وتضغطوا على زر الجرس باش ان شاء الله فوق ما حطيت شي فيديو يوصلكم. خليكم مع الفيديو.